السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم زيارة لأمهاتنا في دار العجزة، مجموعة من جمعية ملاك الخير العاشور. هذه المجموعة تاع ملاك الخير، رئيسة الجمعية صديقتي وحبيبتي واختي وكلش. نقول لها يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، ربي يفرحك كما فرحتي دار العجزة أمهاتنا. تبكي وتقطع القلوب. رسالة لمن يهمه الأمر، هذه ليست دار العجزة كما يسموها، هذه اسمها الحقيقي دار الأمهات اللواتي لم ينجبن رجال. دار العجزة هذه بالبليدة، دار الأمل، اسمها دار الأمل. Bon، جمعية ملاك الخير هدات لهم الهدايا، راحوا زاروهم وداو لهم الهدايا، les gâteaux راكم تشوفوا، سعيدة الماء، يعني الماء سعيدة، les jus، les gâteaux، طمينة والهدايا كيما راكم تشوفوها، ودوك يوزعوها لهم وفرحوا فرحوا فرحوا، يعطيكم الصحة. شوفوا داو المبرجة كيما قالت لي صديقتي رئيسة الجمعية ليلى، قالت لي كي نفرحهم هما دنيا وما فيها، دنيا وما فيها. هي مسكينة توفات يماها الله يرحمها، شغل عندها إحساس في دار العجزة، سما كل موسم تروح ليه. ادعوا لها بالخير، هذا الفيديو مخصص ليها، لجمعية ملاك الخير ليلى بالعاشور. même اللي يحب يصدق، اللي يحب ما باليش كيفاش يحب يصدق، يحب يعشر، يحب، كاين جمعية ملاك الخير، يعيطوا لها، يتصلوا بها وهي راهي دير اللي عليها. نقول لك ليلى بالتوفيق انتي والطاقم تاعك، نقول لهم يعطيكم الصحة. وعلى دار العجزة نقول لهم كما تدين تدان، اليوم رميت يماك غدوة وليدك يرميك ولا بنتك ترميك. هذا وش عندي ما نقولك، معليش ما عليا غير نقولكم في فيديو اخر ان شاء الله. هاد الفيديو اثر فيا بزاف، اثر. ما عليا نقولكم السلام عليكم.